معانا رياكشن CO زائد Cl2 بتعطي CO Cl2. معانا رياكشن CO زائد Cl2 بتعطي CO Cl2. معطينا انه لما يكون درجة الحرارة 250 تفاعل أسرع ب1500 مرة من لما تكون درجة الحرارة 150 سلسيوس. طالب منا نحسب الاكتيفيشن انرجي على فرض انه الاكسبوننشال فاكتور A is constant. هسه قانون أرهينيوس K equal A ضرب E قوة ضرب E قوة minus EA over RT. بما أن التفاعل تغيرت سرعته مع تغير درجة الحرارة بتكون قيمة K اللي هي موجودة في الريت لو تغيرت، وهي سبب تغير السرعة، فبتكون K2 لما تكون درجة الحرارة T 250 T2 K2 تساوي 1500 مرة K1 لما درجة الحرارة T1 تساوي 150، لأنه الإشي اللي بيتغير مع درجة الحرارة هو الكي، وهي بتسبب تغير في السرعة. فنقسم K2 على K1 بيطلع معنا K2 على K1 تساوي A على A بتروح بتصفي E قوة ماينس EA في RT2 على E قوة ماينس EA على RT1 وتساوي 1500. لأن اللن بتصفي معنا لن K2 على K1 تساوي، هاي عبارة عن لن نحطها قبل E قوة ماينس EA على R في T1 T2 ناقص EA على R في T1 تساوي لن 1500. اللن مع الإي بتروح بصفي معنا ماينس EA على R في T2 زائد EA على R في T1 تساوي لن 1500. طلع EA عن المشترك، EA على R عن المشترك، فبتصير 1 على T1 ناقص 1 على T2 تساوي لن 1500. نعوض EA على R رقم الايديال جاز لو بنستخدم اللي فيه الجول اللي هو 8 3 1 4 1 على T1 اللي هي 150 ناقص 1 على 250 يساوي لن 1500. بنحسب ونطلع قيمة EA وبتطلع معنا، بس آسف في غلط صغير، إنه لازم تكون بالكلفن، درجة الحرارة لازم تكون بالكلفن. ونحسب قيمة EA وبتطلع 100. درجة الحرارة لازم تكون بالكلفن، ونحسب قيمة EA وبتطلع بسم الله. نكمل سؤال 5. معطينا تفاعل ومعطينا الميكانيزم له البروبوست ميكانيزم، وطالب إن نطلع الريت لو لهذا التفاعل. طبعا الستبس اللي معطينا إياها elementary، فمنبلش نوجد الريت لو للتفاعل المطلوب منا.
الريت لو هو نفسه سرعة التفاعل هي نفسها سرعة التفاعل السلو الموجود بهذول التفاعلين. فنكتب بقانون الريت لو يساوي K2 في H2 قوة 1 في I قوة 2. الإليمنتري بتكون الأوردر لكل مادة هي نفس الكوفيشنت لإلها في حال كانت التفاعل إليمنتري أو الستيب إليمنتري. الرياكشن سرعته هي نفسها سرعة الستيب 2 اللي هي K2 في H2 للقوة 1 في I للقوة 2. بس I هو عبارة عن intermediate فما بنقدر نخليه جوا القانون بتاع سرعة التفاعل للتفاعل الأساسي، فبدنا نستبدله. نمسك التفاعل الأول عشان نستبدله بدل I نحوله ل I2 لأنها هي الموجودة في التفاعل الأساسي. فالتفاعل في الخطوة الأولى بتشمل I2 و I فبنقدر نحول بيناتهم. تعطي K1 2I و 2I K-1 تعطي I2. هسا بما انه equilibrium بيكون سرعة التفاعل الأمامي مساوية لسرعة التفاعل العكسي. فالتفاعل الأمامي سرعته K1 في I2 مساوية K-1 في I تربيع منه I تربيع يساوي K1 على K-1 لI 2. بنعوض بدل I تربيع في قانون ال V reaction. صفي معنا V reaction يساوي K2 نفرض K للتفاعل هذا تساوي K2 ضرب K1 على K-1. فبصفي معنا السرعة للرياكشن يساوي K في H2 في I2. نكون خلصنا شابتر 14 نبلش ب15 إن شاء الله. شابتر 15 هو سؤال رايت كيسي للتفاعل الآتي 3NO غاز تعطي N2O غاز زائد NO2 غاز. الكيسي تركيز النواتج على المتفاعلات. مرفوعة للكوفيشنت تاعتها. السؤال الثاني consider the following equilibrium for which KB تساوي 752 ب10,000 at 480 سيلسيوس. هذا التفاعل هو 2Cl غاز 2Cl2 غاز زائد 2H2O غاز تعطي 4HCl غاز زائد O2 غاز. بده الكيبي للتفاعل عكس التفاعل الأساسي. فالكيبي 2 تساوي 1 على 100 كيبي 1 تساوي
واحد على كي بي الأصلية تساوي واحد على 7.5 ويساوي 13.3. أعطيني طالب في الفئة الثانية التفاعل Cl2 غاز زائد H2O غاز، بس الكوفيشنت نص الكوفيشنت الأساسية. بما إنها قلت للنص تصير الكي بي الجديدة نسميها كي بي 2 تساوي كي بي الأصلية للمعامل اللي تحولت له اللي هو نص، وتساوي تحت الجذر ويساوي. مطلوب منا في الفعل اللي بعديه find KC for the above reaction. بدنا نوجد KC ل A وKC ل B. KC ل A هو عبارة عن من القانون نجيب KB تساوي KC في R في T قوة دلتا N، منه KC تساوي KB في R في T قوة ماينس دلتا N، بس نقلبها للمعادلة. KC في A تساوي KB ل A كان 13.3 RT نعوض R قيمتها 0.821 ضرب T اللي هي 480 سيلسيوس، نحولها للكلفن طبعا تصير معنا 753 الكل قوة ماينس دلتا ان. دلتا ان بالنسبة للتفاعل A هي عندنا في البرودكت 2 و2 4 ناقص 5 بيطلع ناقص 1 دلتا ان، ناقص الواحد بيطلع 1. الناتج كله بيطلع معنا 822. بالنسبة للفرع الثاني نفس الخطوات، كي سي يساوي كي بي في ار تي قوة ماينس دلتا ان ويساوي كي بي 27% ضرب الرقم نفسه اللي بيطلع هو 61.8 قوة دلتا ان ماينس دلتا ان. نحسب دلتا ان نص جزئين ونص ناقص جزئين بيطلع نص جزيء، قوة ناقص نص بيطلع الجواب الكلي 3/4. السؤال الثالث calculate KB for the reaction below N2 gas زائد O2 gas زائد Br2 gas تعطي 2NO Br gas. given that معطينا معادلتين، معطينا كل واحدة لإلهن
كي بي. المعادلتين اللي معطينا اياهم لو نلاحظهن بنلاقي انه مجموع هاي المعادلة مع معكوس هاي المعادلة بعطينا المعادلة الأساسية N2O2 نحطهن بالمتفاعلات والاثنين NO في البرودكت وبنجمعهن نلاقي المجموع هذول المعادلتين بعطينا المعادلة الثالثة. فعشان هيك بنظبط الكي بي ونظبط المعادلات عشان ننتج المعادلة اللي معانا. المعادلة الأولى بتضلها زي ما هي، كي بي. المعادلة الثانية بنعكسها، والكي بي اثنين الجديدة تساوي نجمع هاي المعادلتين بينتج معنا المعادلة نفسها اللي فوق، فبتطلع كي بي لهذا التفاعل هو كي بي واحد ضرب كي بي اثنين ويساوي 9.5. طبعا كي بي اثنين هي هاي 9.52 ضرب. كمل السؤال الرابع. Consider the following reaction which takes place in a single elementary step. FKC تساوي 12.6 كي وناقص واحد تساوي 5.1 قوس 2 S minus 1 at 25 سلسيوس. calculate كي واحد. كي سي من قانون تساوي كي واحد على كي وناقص واحد. كي واحد منها تساوي كي سي ضرب كي ناقص واحد. نركز على أن التفاعل elementary ويساوي كي سي 12.6 ضرب كي ناقص واحد هي 5.1 ضرب 10 قوة -2 ويساوي طبعا بكون هاي الكي واحد. بما انه single elementary step بتكون للوحدة -2 في سكند -1 لأنه التفاعل رتبته 3 في اتجاه الأول. تفاعل رتبته 3 A قوة التربيع بتكون في B قوة 1. نكتب معادلة التوضيح كي واحد في A تربيع في B قوة 1. فبيكون الأوردر للرياكشن 3 وعليه الوحدة بتكون -2 لكل سكند -1. بينما بالتفاعل العكسي بتكون K -1 في تركيز A2 في B واللي قوته بتكون 1 فبيكون الأوردر للرياكشن 1 وعلى هيك كانت الوحدة S-1. كمل. هي آخر سؤال إن شاء الله. If you start with 6 مول من HBr في 12 لتر فيجل
calculate the equilibrium concentration ده ال H2Br2 وال HBr. معانا تفاعل H2 جاز زائد Br2 جاز تعطي 2HBr، والقياسي لهذا التفاعل هي 2.18 ضرب 10 قوة 6 يعني 430 درجة. نقدر إن نقلب التفاعل بما إنه معنا كمية ابتدائية من ال HBr، ونقلب برضو قيمة كيسي ونشتغل على الشغل الجديد. ممكن نكمل مباشرة على المعادلة هاي بالكيسي هاي ونحل. أول إشي معطينه 6 مول، مش معطينا التركيز، فمن 6 مول والفوليوم بدنا نحسب التركيز لل HBr. تركيز ال HBr يساوي نمبر اوف مول على الفوليوم، يساوي 6 مول على 12 لتر، ويساوي نص مولر. هاي معنا التفاعل H2 جاز زائد Br2 جاز تعطي 2HBr جاز. لما يكون الزمن 0 تركيز ال H2 بيكون 0 وال Br2 0، وال 2HBr بيكون نص مولر. لما يصير الزمن كوليبريم تركيز ال H2X Br2X وال HBr تركيزها نص ناقص 2X، لأنه كل مول ينتج أو يفقد من ال H2 بيكون قباله فقدان 2 مول من ال HBr. كيسي يساوي تركيز النواتج اللي هي HBr الكوفيشنت تاعها على H2 في Br2، ويساوي نص ناقص 2X تربيع على X تربيع. نعوض كيسي تطلع 2.6 نأخذ الجذر التربيعي للطرفين، ومنه نحسب قيمة x تطلع وبناء على ذلك نحسب قيمة التركيز H2Br2. تركيز H2Br2 متساوي ويساوي قيمة x، بينما تركيز ال HBr عند الإكوليبريم طبعا يساوي نص ناقص ويساوي 10,000. هيك إن شاء الله نكون خلصنا مادة الفيرست ومادة السكند لمساق الكيمياء. نتمنى التوفيق للجميع وإن شاء الله علامات كاملة في النهاية.